3 متر كوب. بون نرجعو عاود لا غولاسيون ديالنا. دونك بي في ايت ايكال ا ان ار تي. بي قلنا لا بريسيون بالباسكال، في اتونسيون راه خصو يكون بالمتر كوب، ان غتكون بالمول كمية المادة، ار يقصد بها ثابتة الغازات الكاملة لا كونستونت دي غاز بارفي اللي راه كتساوي 8.31 دون لو سيستيم انترناسيونال دي زونيتي في النظام العالمي للوحدات. هاد ار هادي كتكون في اس اي يعني في النظام العالمي للوحدات، هي اللي كتفرض على لي زوتر غروندور، على المقادير الاخرى انهم يكونوا في النظام العالمي، فبالتالي في تيكون بالمتر كوب. تري بيان. دونك فوالا. ولكن هاد لا غولاسيون ما كنخدمها الا قالوا لي الا سينالاو في لي دوني بلي راه كاين il s'agit d'un gaz parfait، يعني يتعلق الامر بالغاز الكامل. دونك عندنا علاقه اخرى مهمه جدا ايضا، دونك اللي هي الكتله الحجميه من دونك من الكوليج حنا تنخدموا بها، الا وهي دونك الكتله الحجميه ديال واحد العنصر غو، واحد العنصر كنرمزوا ليها بالكتله الحجميه بغو، ما هي الا الكتله ديال داك العنصر على الحجم ديالو، الكتله على في. داكوغ. الكتله دونك لي زونيتي الكتله باش بون الا خدمنا في النظام العملي غتكون بالغرام، وهذا غيكون باللتر ولا بالسنتيمتر، بون سا ديبون دي دوني، او الا خدمنا دون لو سيستيم انترناسيونال غتكون هذه بالكيلوغرام، وهنا غيكون متر كوب. دونك غو باش غتكون سوا بالغرام بار لتر او لا كيلوغرام بار متر كوب. بون ليسونسيال المهم غادا تكون بوحدة كتلة على وحدة حجم. دونك غنديرها في السيستيم انترناسيونال، دونك الكيلوغرام بار متر كوب او لا فوا متر موان 3. دونك راه بحال نكتب كيلوغرام بار متر كوب، سي لا ميم شوز. داكور. تري بيان. دونك نشوفو شنو هو المفهوم الاخر. دونك الجدول الوصفي. الجدول الوصفي دونك نعتبر واحد التفاعل، اكيد هذا كونسيبت مهم جدا، نعتبر واحد التفاعل وقع بين او بي متفاعلان تفاعلوا بيناتهم، ينتج عن تفاعلهما سي و دي. دونك او بي هما متفاعلات والسي والدي عبارة عن نواتج. دونك اكيد الا كانوا هادو متفاعلات، الا كانت عندي الا عقلتم معادلة التفاعل كنكتبوها بحال هكا، على اليسار على اليسار هنا كنكتبو المتفاعلات لي رياكتيف، وهنا على اليمين تنكتبو النواتج لي برودوي، النواتج. داكوغ. قالك تفاعل ا و بي عطاوني سي و دي. داكوغ. اكيد كيكونوا كنوازنوا المعادله وتيكونوا هناك معاملات التناسب هادو. دونك هاد الاعداد اللي كيتضربوا في دوك الجزيئات اللي تفاعلوا اولا اللي نتجوا كيتسموا معاملات التناسب، لي كويفيسيون ستوكيومتريك. دونك انا غادي نرمز ليهم بدي لتر مينيسكول. داكوغ. بون نرمز ليهم حتى بالفا بيتا غاما، ما عنديش مشكل، هادو غير رموز غير ترميز ما يخلعوكمش. اكيد في لوكا ديال المثال ديال معادله التفاعل غيكونوا اعداد. باغ اكزومبل سيبوزون عندي هاد لا رياكسيون مثلا جوج ال solide réagit avec par exemple 3Zn de plus عطاتني 2Al 3 plus 3Zn. donc أكيد Al l'aluminium solide avec Zn a que solution solide. bon Al l'aluminium هادو الحالات ديال الماده. دونك الالومنيوم هو في الحاله الصلبه، داكشي علاش درت سوليد، وهاد اكو تتعني مميه يعني في محلول،
دونك هاد ال ال و زد ان نشونجي لا كولور. اوكي دونك Zn et l'aluminium sont considérés comme des produits, comme des réactifs, تعتبروا متفاعلات. و Al و Zn Al3 plus و Zn نواتج. باغ كونطخ هادو هما اللي كنت كنقصد بهم، هاد الاعداد هما اللي كنقصد بهم هذيك بوتي ا بوتي بي. دونك في هاد الحاله عباره عن اعداد. ملي غادي نهضر بصفه عامه ما يخلعوكش دوك الرموز بوتي ا و بوتي بي و سي، اكيد في لي زيكزامبل راه داكشي ساهل. دونك 2 و 3 وهنا تا هنا 2 و 3 هاد الاعداد اللي كيتضربوا في سواء في المتفاعلات او في النواتج كيتسموا دي كوفيسيون ستوكيومتريك اولا معاملات التناسب. بون زيد دونك عندي تفاعل وقع بين ا و بي وعطاني سي و دي. فوالا دونك كننتجو معادله التفاعل بهذا الطريقه. الجدول الوصفي. دونك الجدول الوصفي دابا غندوزو دائما في اطار التذكير التفاعلات اكسده اختزال. je vais projeter سلايد غنحاول نشرحو ابخي نرجعو ليه. تفاعلات اكسده اختزال فوالا. دونك غير خصني نميتريزي واحد 4 المفاهيم ولا 4 الممثلين، خصني نفرق بيناتهم. هما 4 المتدخلين. شكون هما؟ المؤكسد والمختزل واكسده. هاد اكسده اختزال. داكور. دونك فيت اتونسيون، المؤكسد حسب التعريف هو كل عنصر قادر على، دونك هو عنصر قادر على اكتساب، شنو؟ الكترون او اكثر. بون التعريف راه كاين في سميتو غترجعوا ليه. المختزل هو تا هو كل عنصر قادر على فقدان الكترون او اكثر اكسترا. دونك باش نفرق بين هاد الجوج وهاد الجوج، هادو هما عناصر وهادو هما تفاعلات. دونك التعريف ديالي هذا كنبداه، المؤكسد هو عنصر مالو كيكتسب الكترون او اكثر. المختزل هو عنصر كيفقد الكترون او اكثر. الاكسده هو تفاعل، ما نقولش هو عنصر. دونك الاكسده هو تفاعل يتم خلاله فقدان الالكترونات. فيز اتونسيون، الكترونات. اكسده مؤكسد، هذا عنصر كيكتسب وهذا تفاعل يتم خلاله فقدان. اختزال المختزل هو عنصر كيفقد، قادر على فقدان الكترون او اكثر. اختزال هو تفاعل، ما نقولش ليه قادر على فقدان، اختزال هو تفاعل يتم خلاله اكتساب. دونك هاد الاكتساب راه معاكسين. ها انت المؤكسد كيكتسب، المختزل تيفقد. الاكسده تفاعل يتم خلاله فقدان الالكترونات. الاختزال هو تفاعل يتم خلاله اكتساب الالكترونات. اللي داخل يعاود لا فيديو. المؤكسد هذا كنرمزو ليه لوكسيدون، والمختزل اللي هو لو ريديكتور. المؤكسد اشنو تيوقع ليه؟ قلنا كيكتسب الكترونات. دونك هو تيكتسب الالكترونات. شكون هو التفاعل ديال اكتساب الالكترونات؟ دونك راه هو الاختزال. المؤكسد كيكتسب الالكترونات، يعني تيوقع ليه تفاعل الاختزال اللي هو اكتساب الالكترونات. دونك المؤكسد تيوقع ليه الاختزال. المختزل
تيوقع ليه الاكسده، حيت المختزل تيفقد الالكترونات تيوقع ليه الاكسده اللي هي فقدان الالكترونات. بقاو تعاودوهم بهاد الجمل بحال هكا، تما فين غتميتريزي مزيان هاد المفاهيم. دونك نقدر نكتب نصف المعادله ديال الاكسده اختزال، نصف المعادله ديال الاكسده اختزال على هاد الشكل. دونك اوكس معلوم اشنو تيوقع ليه. دونك نصف معادله كدار بسهمين. لوكسيدون هذا مؤكسد. دونك اشنو تيوقع للمؤكسد؟ تيوقع ليه الاختزال، بليتو المؤكسد تيوقع ليه الاختزال اللي هو اكتساب الالكترونات. دونك المؤكسد غيتكتب وحده الالكترونات حيت غيكتسبهم. دونك ان غيكتسب واحد الان ديال لي زيليكترون، واحد القدر ديال لي زيليكترون ياك، وغادي يعطيني الريدكتور. هاد نصف المعادله دابا اللي كتبت ديالاش كتبت مؤكسد هنايا، المؤكسد تيوقع ليه الاختزال. دونك هادي راه نصف معادله اختزال. الا درت هنا لو ريدكتور اللي هو المختزل، اشنو تيوقع للمختزل؟ تيفقد الالكترونات. دونك تيوقع ليه تفاعل ديال فقدان الالكترونات اللي هو الاكسده. دونك كاين لا ليبيراسيون ديال لي زيليكترون، فقدان الالكترونات باش يعطيني شكون؟ المؤكسد اللي تيكتسب الالكترونات. هذه تسمى نصف معادله اكسده اللي هي فقدان الالكترونات. فبالتالي كنتحدثوا على مزدوجات، يمكن التحدث اون بو بارلي دو كوبل اوكسيد، مزدوجات مؤكسد مختزل، مؤكسد مختزل. المؤكسد هو اللي تيكون فوق كنرمزوا ليه باوكس، المختزل هو اللي تيكون لتحت هو الريدكتور. مثال اف او دو بلس اف او، واكيد غنشوفوا امثله كثيره في كيفاش نكتب انصاف المعادله ديال الاكسده اختزال. دونك الا لاحظتوا نصف معادله الاختزال، ها نتوما شوفوا معايا نصف معادله الاختزال هذه بارابور لهادي ما كيتشابهوش، غير هادي كتقلبها. دونك الا قلبتي نصف معادله الاختزال كتعطيك نصف معادله اكسده. داكشي علاش انصاف المعادله كنديروهم بسهمين، حيت وحده كتعطيك وحده. تري بيان. دونك دابا فاش غادي نبروجيكتي هاد لو كور غادي يبانو واضحين. دونك ce que je viens de dire, ce que je viens d'expliquer، المؤكسد هنا هو كل كيميائي قادر على اكتساب الكترون او اكثر. دونك المؤكسد كيكتسب الالكترونات. هانتوما شوفوا نصف المعادله ديال الاختزال حيت كتبت حداه الالكترونات. المختزل هو كل نوع كيميائي قادر على فقدان الكترون او اكثر. عاطي ديزيكزومبل نصف المعادله الاكسده. دونك هو تفاعل دونك كنعاود ما هو الى تحسين حاصل هنا تنهضروا دونك تفاعل الاكسده هو انتقال الالكترونات من المختزل غاز ديال المزدوجه اوكس واحد غاز واحد الى بون دونك اثناء التفاعل الكيميائي تيكون عندي مزدوجه ها هي اوكس 1 غاز 1، ومزدوجه وحده اخرى اوكس 2 غاز 2. مزيان. اثناء التفاعل الكيميائي اشنو تيوقع؟ تيتفاعل لي هذا مع من؟ مع هذا. المؤكسد ديال المزدوجه الاولى كيتفاعل مع المختزل ديال المزدوجه الثانيه كيعطيوني هذا. داكوغ. تيعطيوني الا تفاعل هذا مع هذا راه سوا سيغ اي سيغتان راه غادي يعطيوك هذا، ها هو هذا بلس هذا، تسمى لا ريغل دو غاما. بون دونك افترضنا ان التفاعل او اكس 1 مع الغيد 2. دونك هو او اكس 1 مع الغيد 2.
باش نوصل للمعادله الحاصله كنطلق اولا من انصاف المعادله. دونك نكتب نصف المعادله ديال هذه المزدوجه الاولى او اكس 1 كنجي كندير السهمين. دونك او اكس 1 اش كيمثل؟ قلنا المؤكسد كيكون هو الفوق، المؤكسد كيكون الفوق، او اكس 1 جا مكتوب الفوق دونك هو المؤكسد. اش تيوقع للمؤكسد؟ تيوقع ليه الاختزال اللي هو اكتساب الالكترونات. عقلتو؟ دونك كنكتب حداه الالكترونات. دونك عدد الالكترونات المتبادله في هذه المزدوجه الاولى نسميها مثلا ان ان. ان ان مضروبه في الكترون، تبادلوا مثلا ان ان الكترون، تقدر تكون واحد ولا جوج ولا ثلاثه. داكوغ؟ دونك دونك اوتوماتيكمون ما نفكرش، قلنا غيعطيني غاد واحد. دونك نكتب غير نصف المعادله ديال المزدوجه الاولى. نصف المعادله ديال المزدوجه الثانيه شكون غنكتب على اليسار؟ غنكتب الغاد دو. علاش غنكتب الغاد دو؟ حيت تفاعل الاوكس 1 مع الغاد دو والمتفاعلات كيكونوا على اليسار. دونك ميمكنش لي نكتب اوكس دو، دونك نكتب غاد دو على اليسار هو عباره عن